السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ قسم السنة الرابعة ابتدائي. حصة اليوم حل أنشطة الموجودة في الصفحة 50 والصفحة 51. أقيم تعلماتي وأتدرب على التعبير الكتابي. لنبدأ على بركة الله. أقيم تعلماتي. أجب. هنا نجيب على هذه الأسئلة. السؤال الأول: اذكر الكائنات الحية التي تحتاج إلى نور الشمس. الكائنات الحية التي تحتاج إلى نور الشمس هي الإنسان والحيوان والنبات. السؤال الثاني: ما هي مصادر الطاقة التي يستغلها الإنسان بكثرة؟ مصادر الطاقة التي يستغلها الإنسان بكثرة هي البترول والغاز والفحم. السؤال الثالث: بما تتميز الطاقة الشمسية؟ تتميز الطاقة الشمسية بأنها طاقة متجددة ونظيفة. السؤال الرابع: لماذا طلبت المعلمة من كريمة حجب نور الشمس وإطفاء المصابيح؟ طلبت المعلمة من كريمة حجب نور الشمس وإطفاء المصابيح ليبدأ العرض بالعاكس الضوئي. السؤال الخامس: ما الذي جعل الإنسان يحتاج للطاقة أكثر فأكثر؟ الذي جعل الإنسان يحتاج للطاقة أكثر فأكثر هو كثرة وسائل النقل والصناعة والتكنولوجيا. هذا ما أدى إلى طلب الطاقة بشكل أكثر. بعدها لدينا أعرب ما هو مسطر. لدينا هذه الجملة: اركب وسائل النقل العمومي لاقتصاد الطاقة. الكلمات التي طلب منا إعرابها: اركب لاقتصاد الطاقة. اركب فعل أمر مبني على السكون الظاهر على آخره، وفاعله ضمير مستتر تقديره أنت. اركب ماذا؟ اركب وسائل عربها مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره، وهو مضاف. النقل مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. بعدها لدينا العمومي. هنا تبين لنا النقل كيف هو عمومي، تصفه لنا. العمومي صفة مجرورة وعلامة الجر الكسرة الظاهرة على آخره. بعدها لدينا لاقتصاد الطاقة. حرف جر، اقتصادي اسم مجرور باللام وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره، وهو مضاف. الطاقة مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. بعدها لدينا هات فعل الأمر من الأفعال التالية، وضع كل واحد في جملة مفيدة مع الضبط بالشكل. لدينا هنا الأفعال غرس، اجتهد، عمل. نقول فعل أمر غرس، اغرس. نوظفها في جملة، نقول اغرس شجيرة الليمون في حديقة المنزل. الفعل الثاني اجتهد، نقول اجتهد. نوظفها في جملة، نقول اجتهد في دروسك. بعدها لدينا الفعل الثالث عمل، نحوله إلى فعل أمر، نقول اعمل. ونوظفه في جملة، نقول اعمل بإتقان ليرضى عنك الله. بعدها لدينا أكمل كتابة الكلمات بالهمزة المناسبة. نقول بائس، تفاؤل، رئة، لئيم،
مسائل، سئل، رؤية، هيئة، سيئة. بعدها لدينا أكمل الفقرة بكلمات في وسطها همزة. نقول: ذات يوم خرج رامي للتنزه في الغابة مع أصدقائه، لكنه وجدها مليئة بالأوساخ. عندها سأل أباه عن المتسبب في ذلك، فأجابه بأن ذلك بسبب سلوكاتنا السيئة، فالإنسان بتصرفاته يؤذي جميع الكائنات الحية. ننتقل الآن إلى الصفحة 51. أتدرب على التعبير الكتابي. رتب الجمل. ننتقل الآن إلى الصفحة 51. أتدرب على التعبير الكتابي. رتب هذه الجمل. لدينا مجموعة من الجمل نقوم بترتيبها لنتحصل على فقرة. الجملة الأولى: ظهرت بقع الزيت على سطح المياه. الجملة الثانية: طفت الأسماك الميتة على السطح. الجملة الثالثة: فاجتمع سكان البلدة كبيرهم وصغيرهم. الجملة الرابعة: ونظموا حملة واسعة لتنظيف الشاطئ. الجملة الخامسة: لأن الشركة المسؤولة عن هذا الدمار لم تتحمل مسؤوليتها وقاموا برفع شكوى إلى البلدية. الجملة السادسة: وكذلك طلبوا المساعدة لتوفير الوسائل اللازمة لإزالة بقع الزيت. بعدها لدينا: انقل هذا النموذج على كراسك واكتب خطوات الخطة التي قام بها سكان البلدة بالترتيب لإعادة الشاطئ إلى حالته الطبيعية. المشكلة هنا هي ظهور بقع الزيت وموت الأسماك. الهدف: إزالة البقع وتنظيف الشاطئ. مراحل الخطة: اجتماع سكان البلدة، تنظيم حملة تنظيف، رفع دعوى ضد الشركة المسؤولة عن هذا الدمار، وطلب المساعدة لتوفير الوسائل. بعدها لدينا: اقرأ هذا الخبر واملأ الجدول. أعلنت الإذاعة المحلية عن إصابة عدة أشخاص بحمى التيفوئيد في حي الهناء بسبب تسرب المياه القذرة إلى مياه الشرب. ما هي الخطة التي يجب أن تضعها شركة المياه حتى لا تتكرر هذه الحادثة مرة أخرى؟ نقوم نحن بملء الجدول ونستعين بهذه الفقرة. المشكلة هنا هي إصابة عدة أشخاص بحمى تيفوئيد. مكانها أي المكان الذي وقعت فيه هذه المشكلة وقعت في حي الهناء. أسبابها: تسرب المياه القذرة إلى مياه الشرب. الحلول: قطع الماء عن المنازل، تطهير الماء وتحليله، إصلاح تسرب الماء. وإلى هنا نأتي إلى نهاية حصة اليوم. مع السلامة.